السلام عليكم ليكيب، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم جيتكم بواحد المشكل صغير بصح يقدر يكون كبير لواحد الناس. كاين جماعه بزاف اللي تشتكي من التقربي والحس، وتقعد غير تبدل دي فوا حاجه تافهه راه قدام عينيك وانت ما تفيقلهاش. ونعطيكم ليكزومبل تاعي خاوتي. يعني هذا سي بورتا الكابو، عنده شحال هو ماشي راكب مليح. خاوتي شوف، في الطريق كي تكون تمشي هذا يدير الحس خاوتي. دوك لعل وعسى واحد راه يشتكي ولا يضرب طله هنا، بالك راه عنده مشكل هنايا. وانا حبيت نبدلو هذا الكروشي، حوست عليه خاوتي ما يتباعش هنا، حتى كومونديتو على برا. هاوليكم راه جا، جا فيه زوج. نسيو نبدلو كيف ونشوفو. هاوليك هادو تاع شناوا خاوتي، انا باش اذا يصلح ولا ما يصلحش. يركب نورمالمون هكذا. ايوا، ومن بعد السيبور يفوت هنا وتغلق بهذه، هذه طلعها لهنا باش تغلق عليه كيما راهي هنا في دوريجين. وانا حكمت بواحد العفسه بصح ما شدتش، ماشي داري تبان لكم هانيك. كنحيه ونعاود نركبو. جبدتو برك. هاولي كيف طلع هذا، نبقى نخرجو هيك. هاني فتحتها. هانيك شوفو مال قديم وجديد. عندو شنايف هادوك الفوقانيين لي لافر هادوك نحيين. نحطو جديد. شلون ندخلو في بلاصتو. سي بون، هاوليك وراه حاكم. على بالي شحال راح يشدها هنايا تاع شناهو، مي راه في بلاصتو خاوتي. شوف بون، هما جاوني زوج خاوتي. وين راح واحد فضل. اللي محتاجو يتصل بيا خاوتي، يديه باطل. ولا اللي عنده المشكل هذا يبعث لي في الكومونتير، يبعث لي في بريفي، يجي يديه باطل. هذه ان شاء الله استفدتوا خاوتي. السلام عليكم، تهلاو في بعضكم.